اليوم يأتي من يقول لا تحذروا الناس من الشرك، إن أهل التوحيد وإن في بلاد التوحيد وإن موحدين. الرسول يخاف على الصحابة، نحن نخاف على أنفسنا. أبو الأنبياء إبراهيم اللي هدمها يخاف على نفسه، ربي جنبني وبني أن نعبد الأصنام، يدعو لنفسه جنبني وبني أن نعبد الأصنام. لماذا؟ ليرى أثر ما صنعوا وما صنعت في الناس من تزيين الشيطان لهم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تضطرد إليات نساء دوس عند ذو الخلصة. أمر سيحصل. لا تقوم الساعة حتى يلحق أقوام من أمتي بالمشركين، وأخبر أنهم من أمته ويلحقون بالمشركين. دعاءه اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. فعبادة الأصنام والأوثان موجودة، وإن لم يكن هنا صنم بحفره وتصنيمه إلا أن هناك أوثان. العالم الإسلامي اليوم فيه أكثر من 22,000 قبة وقبر ومقام استغاث ويستعاذ بها من دون الله. ما بين أمثال البدوي يجي في السنة 3 مليون إلى قبر الحسين، إلى قبر زينب، إلى قبر البرعي، إلى قبر دسوقي، إلى قبر ابن علوان، إلى قبر عبد القادر الجيلاني، إلى قبور استغاثوا بها تدعى من دون الله، ويتلاعب بعقول الناس. خرافة. هذا الناس إلى الوثنية، هذا اسمه عبد الحسين وهذا اسمه عبد الرسول وهذا اسمه عبد فلان وهذا عبد فلان. أين عبد الله؟ رجعت إلى عبادة الأرض. الحسين في العراق قبر الحسين، في الشام قبر الحسين، في مصر قبر الحسين. الحسين كم واحد؟ أجيبوا كم الحسين حتى تعرفوا ما مدى استغلال الناس بعاطفة حب آل البيت وحب الصالحين وحب وحب وحب، حتى جعلوا للحسين 3 قبور. الكل يقول هذا قبر الحسين، والصحيح لا يعلم جسد الحسين ورأسه دفن بجوار قبر أمه في البقيع، كما ذكر ذلك شيخ الإسلام وغيره منه. فلا تعجب عند من يقول للناس إذا أنا مت اجعلوا على قبري قبة ومزار، وينادون الناس حتى يطوفون به ويستغيثون به، يطوفون على قبور كما يطاف حول الكعبة. ليس هذا في التاريخ القديم بل المعاصر. ولا تعجبون، فرؤوس من رؤوس هؤلاء يمارسون هذا. دعوات كبرى اليوم مؤسسوها كانوا يمارسون هذا النوع من الشرك. محمد الياس كندهلوي كان يعكف عند قبر رشيد الكنهوكي، وحسن البنا يذكر عن نفسه أنه كان يعكف عند قبر سنجر، هو عن نفسه بطريقته الحصافية. والياس جشتي سهروردي قادري نقشبندي. دعوات مؤسسوها بهذه العقائد، وهي كبرى الدعوات اليوم. كل دعوة لا تقوم على التوحيد هي خلاف منهاج النبوة. كيف لا نخاف من الشرك؟ بل نخاف من الشرك. والله ما عوديت هذه البلاد وعلماؤها إلا بسبب دعوتهم إلى التوحيد وتحذيرهم من الشرك.